ما كنت عارفه انه انت دفشتيها بوقتها، وانا لو كنت شايفه هذا الشيء صار كان بوقتها تغيرت المواضيع كلها، لانه بتتذكري انت الاستفزاز اللي كان عم بيصير ما كان مقبول ابدا. ما كان مقبول ابدا. ولا احد كان حيقبل الصراحه، يعني عشان نحكي بصراحه، وانت بتعرفيني يا نيفين انه انا ما بعصب على اي شيء، ما بستفز ما هي على اي المشكله. إيه؟ هيدي المشكله انه انت ما بتعصبي ابدا. لما يصير استفزاز ورا استفزاز ورا استفزاز، يعني اكيد حيطلع منك ردة فعل، يعني مستحيل انه مش حضل جالسة، يعني فهمتي؟ ونحن على فكرة المشاهدين أكدوا انه هذا الشيء اللي سمعوه مزبوط. تتذكري نيفين انا.